اجى اخي من السفر ابو النور، دكتور جاي من المانيا، قلت له حفوتك على مطعم تاكل فيه اكل بعمرك بحياتك ما اكلت مثله. قال لي تفضل وارجيني وين. اجينا، شوفوا وين هذا المحل. انا صار عندي اياه عشق، كوكورو. شوفوا لي هالمنظر ما احلى. هي اول شيء هي السلطه، سلطة ال seaweed. بدي ال reaction، بسم الله. Wow. اذا جايكم ضيف من برا وعن جد حابين تبيضوا وش معه، وهذا الشخص بياكل ني، بياكل seafood، بياكل كل شيء ني، اغلب الاكل هون ني، بيضوا وشكم هون. قولوا لي غالي مو غالي، هي شغله ثانية. White ponzu served with green cucumber and miyoga. هات And Japanese الثاني. amberjack and Thank you, thank you, thank you. And this one? Maguro, the top Yes, seller. this is my love. هي اطيب شغله، دائما بقول لكم اياها بالفيديوهات، هي اطيب شغله عندي. Jack nigiri with يا عيني عليك. Truffle oil. لك ما بغشك، لك والله ما بغشكم، انا لما بقول لكم على مطعم والله ما بغشكم. خذ مع الكزبره. شو؟ روعة. وشو هي؟ رجع كل من هي، رجع جرب من هي، روح شو؟ حطت ريالتك. Salmon chili garlic، ارجيني اياها للكاميرا. هاي ال hand roll، تفضل روح. تغير طعمه، يطلع لك طعمه ثانية ثانية. Machi is yellow tail with cilantro. فكر حاله واحد اكل سوشي ياباني من قبل. صح، شيء جديد تماما. هيك الدكاترة كلياتكم انتم، مع احترامي لكل الدكاترة اللي عم تشوفوني، بس هيك كلياتكم هيك very serious. يا اخي اضحك لك شوي. بدكم اطبخ يعني. صحتين.